البنات ومرحبا بكم حبيباتي الغاليات، نرحب بكم، نرحب بكل المشتركات الجدد اللي دخلوا عندي في قناتي. ولا يحلو الكلام إلا بالصلاة والسلام على خير الأنام سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. حبيباتي اليوم جبت لكم طريقة تغليف سلة بطريقة عصرية، وهذه اللي راكم تشوفوا فيها هي عبارة عن بسينة كانت مغلفة عندي من قبل، وكان الغلاف نتاعها يعني قديم بزاف، مش واحد الغلاف اللي نقدر نستعمله في الوقت الحالي، وحبيت يعني نجددها ونرجعها حاجه مودرن. والله حتى قلت اني ما راحش نصور معكم هاد السلة، من بعد غيرت الراي نتاعي في اخر لحظه، حتى كنت بديت نخدم فيها، قلت ممكن تكون فكره او مشروع لاخواتي يسترزقوا بها، ولا يعني اخواتي يكون عندهم سله قديمه ويجدوها ويستفادوا منها، علاش لا. حبيباتي كما راكم تشوفوا هي فقط عباره عن بسينه وتيو تاع الماء ولا تاع كهرباء ولا تاع غاز، يعني اي تيو يكون عندكم تقدروا يعني تشدوه بالطريقه هذه، يعني راهم مشدود فقط في الاطراف بالسلك، وكما يعني تقدروا ما ديروا ولا شيء، يعني تستعملوه البسينه نتاعكم هكذاك فقط وتغلفوها بالطريقه اللي راح نوريها لكم، راح تخرج معكم رائعه وبالفعل راح تستفادوا منها. وكما راكم تشوفوا هنا لما نحيت التغليفه اللي كانت فيها من قبل، يعني لقيت البسينه نتاعي كانت مغلفه بلا فيزلين، يعني كامل الاطراف نتاعها مغلفين بلا فيزلين، عليها راكم تشوفوا فيها مقطع يعني هكذا. وهنا حبيباتي لما بديت نخدم فيها ديت فقط المقاس تاع العرض نتاع البسينه وقطعت البونج بالعرض نتاعها ولصقته بالغيره مع الاطراف، يعني ما رانيش دايره حاجه الكبيره يعني اللي مانيش مصورتها معاكم، ولا يعني ما تقدر اي وحده يعني ديرها، يعني اي وحده تقدر دير هاد الخدمه اللي راني خدمتها يعني من قبل. الان حبيباتي راح نبداو نخدموا في السله نتاعنا، ومع الخدمه تتعرفوا على المواد اللي راح نخدم بها ونزين بها هاد السله نتاعنا، خليكم معنا. هنا حبيباتي باش نغلف السله نتاعي راح نحتاج كتان قطيفه. انا استعملت هذيك القطيفه اللي تجي الاستيك، يعني تتجبد باش تساعدكم في الخدمه نتاعكم وتجيكم الخدمه نتاعكم متقونه. كما راكم تشوفوا هنا خديت نصف متر، ولا تقدروا تدوا المقاس، يعني تدوا المقاس نتاع البسينه نتاعكم وديروه دوبل، يعني على هذاك العرض، وتخيطوه بالطريقه هذه اللي راكم تشوفوا فيها، يعني تخيطوا هاد الجهه منا، يعني تخيطوها بالماشينه، ولا ديروا يعني خياطه يدويه بالنسبه للاخوات اللي ما عندهمش ماشينه، ولا كذلك تقدروا تستعملوا الغيره باش تلصقوا في مكان الخياطه. كما راكم تشوفوا انا هنا راح نلبس هاد القماش، راح نلبسه للسله نتاعي بالطريقه هذه كما راكم تلاحظوا، يعني ودرت الخياطه في يعني وين يجينا اليد. كما الاخوات تقدروا ما تستعملوش كامل اليد، تستعملوا بسينه هكذاك، يعني تجيكم سله دائريه بلا اليد نتاعها. كما راكم تشوفوا يعني بعد ما لبستها هنا، باش تعرفوا علاش قلت لكم لازم يكون عرض نتاع القماش دوبل على العرض نتاع البسينه نتاعكم، يعني باش القماش يكون واصل لي حتى من الداخل ويجيني ساهل باش نغلف السله نتاعي، وما يديليش يعني وقت باش نعاود نقطع قماش واحد اخر ونعاود نغلفها من جديد. لاحظوا معايا الطريقه كيفاش راح نلصق ونثبت القماش نتاعي على هاد البسينه ولا السله. لاحظوا معايا الطريقه، راح تكون النتيجه ان شاء الله مرضيه ورائعه. هنا من التحت راح نبدا نلصق في القماش نتاعي مع البسينه، يعني بالطريقه هذه بلا ما نجبد القماش، يعني باش القماش ما يهبطليش كامل للتحت، وكما نقولوا من الفوق ما نلقاش كيفاش نعاود نلصقو. الان راح نجيب غيره وراح نبدا نلصق في القماش نتاعي مع هاد البسينه في القاع نتاعها، يعني راح نطويها قيس 0.5 سنتيم ونلصق بالطريقه هذه هكذا، يعني راح نبدا نطوي هذيك الطيه ونلصق باش هكذا من تحت يجيني الشكل نتاعها دائري، وكذلك الخدمه نتاعنا تجي نظيفه. راح نكمل نلصق كامل القماش نتاعي بالطريقه هذه ونرجع معكم. شوفوا الان حبيباتي كيفاش لصقت القماش نتاعي، يعني وكيفاش راهو من تحت نتاع السله نتاعنا. يعني بعد ما كملته هذا هو الشكل نتاعها راح يكون من تحت. الان راح نوريكم كيفاش راح نلصقوها من الداخل، لاحظوا معايا.
والآن حبيباتي في الجهة الخلفية يعني راح نقص القماش نتاعي بالطريقة هذه حتى لوين يوصل اليد باش تجيني سهله كيفاش نلصقها. يعني كنت ملصقتها بمخيطتها يعني بالماشينه، لكن راح في الجهه اللي نخيطها يعني كامل راح نخيطها فقط للنصف، يعني ما راحش نخيطها كامل. وراح نبدا نلصق فيها بالطريقه هذه اللي راكم تلاحظوا فيها. راح نجيبوا الغيره ونبدا نلصق هكذا. في هاد المرحله هنا لازم نجبد القماش نتاعي. ان شاء الله الطريقه تكون واضحه. راح نلصقو هكذا نبقى نلصق حتى نوصل للاخر يعني، وفي اخر نتاع القماش وين يعني يكون الايد لازم ما نلصقوهاش يعني حتى للاخر، باش هكذا نلقى كيفاش نقفل هاد الفتحات اللي راني مخليتهم. يعني راني مخليتهم في كلتا الجوانب، يعني منا ومنا كما راكم تشوفوا. الان راح نوريكم كيفاش راح نغلفوا الايد نتاع هاد السله. هنا راح نحتاج شريط ساتان ولا حاشيه بعرض 2 سنتيم، ولا ممكن تستعملوا حتى اللي عرضها 4 سنتيم. الان راح نوريكم كيفاش راح نبدا ندور هاد شريط الساتان على الايد نتاع السله نتاعي. هنا كما راكم تشوفوا يعني اللون نتاع شريط الساتان ديتو حسب اللون نتاع القطيفه اللي غلفت بها السله نتاعي. راح ندير القليل من الغيره ونبدا نلصق، نحطو هكذا الطريقه هذه ونبدا ندور حتى اللي نكمل كامل الايد نتاعي بهذه الطريقه. لاحظوا معايا، نبدا ندور ونلصق حتى اللي نكملو كامل بهذه الطريقه كما راكم تشوفوا، يعني حتى اللي نكملو كامل ونلصقو هكذا. ومن بعد نلصق هاد شريط الساتان نحطو للداخل هنا، نهبطو للتحت هكذا باش الخدمه نتاعي تجي مفينيه. الان راح نلصق هادوك الفتحات اللي خليتهم راح نلصقهم بالطريقه هذه بالغراء. لازم نجبد باش هكذا تجيني لا فينيسيون في الخدمه نتاعي، والخدمه نتاعي تجينا نظيفه. لاحظوا معايا كيفاش لصقت الخدمه نتاعنا، يعني جات مفينيه ما شاء الله، وما جاتش باينه بلي راهي ملصقه فقط بالغراء. شوفوا من تحت كذلك كيفاش جات الخدمه نتاعنا. الان راح نوريكم كيفاش راح نغلفها في الوسط. هنا راح نحتاج قطعه نتاع تاع بونج اللي لازم نكون قصصها بشكل دائري، يعني ندو المقاس فقط بصحن ولا حاجه تكون دائريه على قد المقاس نتاع الوسط اللي راه عندنا مفتوح. راح نشد كذلك قطعه نتاع القماش قطيفه اللي غلفت به السله نتاعي، وراح نحطو هكذا. يعني ما يهمش القطعه اذا كانت كبيره، فقط يعني باش نغلفوه. كما تقدروا يعني تدوا المقاس نتاعها فقط، ولا يعني تشدوا قطعه هكذا وتغلفوها بالطريقه هذه، لانها راح تجي في الوسط وما يهمش كيفاش راح تكون. لاحظوا معايا، راح نبدا نلصق في القماش نتاعي مع هذا البونج هكذا. لازم دائما تشدوه هكذا بالشكل الدائري باش الخدمه نتاعكم تجيكم فينيه وتجي جميله هكذا بالطريقه هذه حتى اللي نكمل كامل التغليف هكذا. لاحظوا معايا. الان بعد ما كملنا التغليف فقط نديروا القليل من الغراء في الوسط ونحطوا البونج نتاعنا في الوسط هكذا. الان راح نوريكم كيفاش راح نغلف السله نتاعي في القاعده نتاعها. يعني فقط راح نحتاج صحن اللي لازم يكون عنده نفس المقاس نتاع القاعده، يعني مش بالكامل، فقط الاماكن اللي راهي عندنا مش مغلفه. راح نرسم دائره على القماش، يعني راح نستعمل نفس القماش اللي غلفت به السله نتاعي ونقصو بالطريقه هذه.
هكذا بعد ما قصيته الآن راح نلصقو فقط كيما راح ندير الغراء على القاعدة ونحطو عليها هكذا بالطريقة هذه ونلصق بالغراء هكذا. هاوليك يعني راهو لاصق مليح، شوفوا يعني اونفيني ما شاء الله. هكذا السله نتاعي راح تكون مغلفه في كامل الجوانب. الان راح نوريكم كيفاش راح نزينها. هنا راح نحتاج التيل اللي راني دايه فيه واحد تقريبا واحد 30 سنتيم هكذاك، والعرض نتاعو يعني كما نعرفوا راهو متر ونص على ما اظن. هنا راح نوريكم كيفاش راح نطوي هذا التيل نتاعي. يعني راح نطويه يعني جهه راح تكون اكبر من الجهه الثانيه، يعني قياس راح تكون 20 سنتيم من التحت و10 سنتيم من الفوق بالطريقه هذه كما راكم تلاحظوا. يعني هكذا راح نستعمله. يعني البدايه نتاعو راح تكون المكان اللي راح يكون فيه اليد. اذا كان يعني عادي تقدروا تبداو من اي نقطه يعني عادي. راح نبدا نحط هكذا ونطوي بالطريقه هذه باش يجوني هذوك لي بلي في الجناب. راح نجيب الغراء ونبدا نلصق معكم. لاحظوا معايا، راح نجيبوا الغراء ونبداو نلصقوا بالطريقه هذه. لاحظوا معايا هكذا راح نلصقها هنا، ومن بعد راح نبدا نطوي على الاصبع نتاعي باش ندير هذوك لي بلي اللي راح يجوني في التيول نتاعي. هكذا راح نبدا نكمل كامل هذا التيول بهذه الطريقه. يعني ندير المقص على الاصبع نتاعي باش يجوني لي بلي كامل متساويين. لاحظوا معايا الطريقه. هاوليك لاحظوا معايا بعد ما كملتهم كيفاش جاو هذوك لي بلي فيها. يعني جاو هايلين يعني، وكامل عندهم مقاس واحد. يعني مش هنا كما راهي تبان لكم في الكاميرا، يعني في الواقع والله جات رائعه. هنا شديت مقاس تاع التيل قيس واحد المتر هكذاك. شوفوا على القياس نتاع الايد قداش كان الطول نتاعو. راح تحطوا يعني التيل نتاعكم هكذا وشدوه يعني بعقده من الفوق باش ما يهبط لكمش فقط. وهنا راح ندير هاد التيل راح نديرو شويه فوق هذاك البلي اللي درتو يعني من تحت. راح نديرو شويه، شوفوا كيفاش يعني راح يجي درجات. هنا راح نشد فقط في الوسط بالقليل من الغراء يعني باش يثبت معايا ويعني وما يروحليش كما نقولوا من بلاصتو، يعني يبقى في بلاصتو. راح نشدو هكذا يعني في الاطراف نتاع اليد، وراح نشدو كذلك مع الجناب بالطريقه هذه كما راكم تلاحظوا معايا. يعني راح نشدو في 4 اماكن باش يثبت معايا هكذا. شوفوا يعني راهو لاصق في هذاك المكان بالطريقه هذه.
الان راح نحتاج باش نزين هاد السله نتاعي راح نحتاج لي زيستراس باش نزين به السله نتاعي. هنا ديت لي زيستراس من النوع هذا، يعني لي زيستراس راه فيه انواع كثيره. انا استعملت هذا في الدوغي راح نزين به. لاحظوا وين راح نحطه، يعني كذلك راح نبدا في المكان نتاع اليد، يعني من تما راح دائما نبدا الاعمال نتاعي عفوا. لاحظوا معايا يعني هكذا، وراح نبدا نلصق منها يلصق لي التيل اللي راني مغلفه به السله نتاعي، ويلصق لي كذلك لي زيستراس. لاحظوا معايا راح نلصقه بالطريقه هذه حتى اللي نكمل كامل السله نتاعي في الاطراف. لاحظوا معايا. هاي ليك السله نتاعنا بعد ما زيناها بلي زيستراس، يعني جات هايله في هذاك المكان. الان راح نحتاج باش نزين كذلك السله نتاعنا راح نحتاج بابيون. هاد لي بابيون راني خدمتهم معكم في القناه، اللي حبت الطريقه كيفاش تخدمهم يعني راح نخلي الرابط نتاع الفيديو في صندوق الوصف ولا تلقاوه في اول تعليق. راح نجيب الغيره وراح نوريكم كيفاش راح نلصق هاد البابيون. هكذا راح ندير القليل من الغراء هنا، وراح نلصقو في هذا المكان بالطريقه هذه، يعني وين يكمل اليد هكذا راح نزين السله نتاعي. شوفوا كيفاش جا الشكل نتاعها. الان راح نكمل التزيين تاع السله نتاعي بهاد لي بابيون ونشوفوها ان شاء الله في الشكل النهائي. هذا هو الشكل النهائي نتاع السله نتاعنا اللي صنعناها معكم نهار اليوم. ان شاء الله تكون نالت اعجابكم، يعني ومن ولا شيء تقدروا تصنعوا اي شيء يكون جميل. وهكذا حبيباتي ان شاء الله نكونوا فدناكم وتكونوا استفدتوا من الفكره. وما بقى لي حبيباتي غير نقول لكم استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، ودمتم في رعايه الله وحفظه، وفي وصفه او فكره جديده ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.